بنت النعال. يلا. أثير يتجاوز على زينب بنت الديوانية بالبث المباشر. خلونا نشوف ردة فعل زينب. تجين افرحين يابا، احترق موبايل، طاح اللي اجى الماي. هسه شو جاك بديته هذا كله؟ ما تقول لي شو جاك؟ وخري منا، حط لنا بحياتك بنت النعال. شوف ايش سوى، شوف انا شلون وخري بدي منا. اوخر منها، شغال قاعد اسوي لكم تاكلونه. وخري منا. يلا بالله، انت ما تاكل عندي وخري غيرك منا ياكل. بنت النعال. يلا بالله اثير. وخري. ومرض ما تطلع. ما اقدر. اطلع، مو عليك الموبايل، ما تطلع. نقعت جهازي، نقعت الامه، جبر لفك. العبوك بنت النعال. غسل، حتى غسل خلفاي الخايسه. طيني نعال خلنا لبسه، روح سد الماي، امشي، الماي فيضني، امشي امشي، طيني نعال خلنا لبسه. نفك العار، اي والله، بس العيضه نقع قلب المعجانه علي منا، وانا قاعد اغسل هنا، اغسل ختهم، اغسل خيستهم. ش مدري ايش بيه حظ خي هذا، كل من وحظه بالدنيا، والله كل من وحظه. والله كل من وحظه، ليش حظه ويقعد وين ما كان. شلون يغلط؟ شو الله قبيله، والله حسبي الله ونعم الوكيل على كل واحد يأذيني، كل واحد يأذيني الله ياخذ حقي، والله حسبي الله ونعم الوكيل على كل واحد يأذيني. بدل الموبايل هاي، شوفوا الماي نقعني منه، قلبوا المعجانه وودع الماي على الموبايل مالتي، قلبوا الماي على الموبايل مالتي. الله ياخذ حقك، والله فوق الكل. فاتحه بث منه، واحد جاب المعجانه، قاعد اريد اطبخ تمن، قلت له علاو اغسل لي قدوره، ما غسل، قلت له شو اسمه ما حد غسل، جيت اريد اطبخ. شو هذا؟ جيب المعجانه بالحمام هو اقلبها على الموبايل، اجى الماي، لا حاكيته ولا سولفت وياه، وحده هيك هيك من اهلك، هيك هيك من اهلك، شنو؟